السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دائما رحمن يحيى في بيزو جديدة تاع لي لونغاج CSS. داونا نعرفو هضرنا على كالكان سيليكسيون يقدرنا نبدلو بهم لا كولور، لا فون تاع التكست تاعنا، لا طاي، اوسي في لافان قدرنا نبدلو تاني الباكغراوند اللي هو لاريير بلون تاع لاباج تاعنا. اليوم ان شاء الله راح نديرو عفسة تري امبورطون اللي هي بوزيسيونمون تاع لي زوبجي تاعنا في لاباج. مي شنو راح نروحو شويه رابيد بالي بديتو تكرهو لي سيليكسيون هادو قاعدك باش الخطوه الجايه ان شاء الله نبداو ديريكت اون باج دو ا زاد نكريوها كيف هيا دوكا تبعو معنا. نبداو كيما قلنا بالبوزيسيونمون تاع لوبجي في لاباج تاعنا. البوزيسيونمون تاع ان اوبجي يتنقسم لدو بارتي، نقدرو نقسموه على دو بارتي. البوزيسيونمون تاعو في لا سيرفاس توتال اللي يقدر يكون الفوق لتحت دروات غوش، بليس لا فورم تاعو تاني لا فورم تاع لا سيرفاس تاعو ولا راح تكون اون لين ولا راح تكون ان بوكس. والدوزيام بارتي هي البوزيسيونمون في لا سيرفاس تاعو، باش هو ديجا لوبجي يتنقسم على 4 بارتي اللي راهم يبانو في الشيما هدايا. عندنا الكونتوني اللي هو بالزرق، هذا تعطيلو الهاي والويدث تاعو، الطول والعرض تاعو، باغ اكزومبل ليماج تاعنا ولا التكست تاعنا ولا اي حاجه. عندنا البادينغ، بادينغ هذا ان اسباس اللي هو بالفار اللي راح يكون ما بين الكونتينيو تاعنا والبولدر. لا بولدر البولدر من بعد يجي اللي هو بالصفر ديرو كيما حبيت بيان سور. بعد في لافان عندك لا مارجين اللي هي لا مارج، معناتها ليسباس اللي راح يكون ما بين هاد لوبجي ولوبجي اللي قدامه. باغ اكزومبل اذا كان اوبجي هنا قدامه راح يكون اسباس بيناتهم. نشوفو اكزومبل صغير هكا نخدمو باغ اكزومبل يوتيوب لا شان تاعنا. ديرو انسبكتي تكليكيو لهنايا توليو تقدروا تشوفوا شاك اوبجي. نروحو باغ اكزومبل هنا وقالت روماركيو هاوليك بالزرق نجي هنايا هاد لوبجي هاوليك بالزرق اللي فيه الفيديو تاعنا وفيه الكتيبه من تحت وكاع عنده بادينغ صغير من الفوق هاوليك، وفي لاغوش كاعيتك عنده مارجين كيف باغ اكزومبل هنايا وين دير لا ريشيرش وكتشوفو تروماركيو كاين بادينغ صغير تاع 1 مليمتر ولا ومارجين تاني واحد اخر صغير. كيما باغ اكزومبل هاد لابال الفوقانية فيها بادينغ اغوش و ادروات. نروحو ديريكت ليست سيليكسيون باش تشوفو البراتيك تاعها تفهمو مليح. نبداو بالويد والهاي اللي هما الطول والعرض تاع لوبجي تاعنا. ليست سيليكسيون تاعهم بزاف ساهلين، اكتب ويد نعطي لا فالور، اكتب هاي نعطي لا فالور. لا فالور راح تكون بلونتيتي بيكسل ولا بالبورسونتاج ولا بلي زونتيتي سبيسيو هادو كيما اللي وريناهم في طايفات لي او ام وقاعدين. ولا تقدر دير تاني اوتو اللي هو يعطي لا فالور تاعو اللي راح تكون كومباتيبل مع لاباج تاعك اوتوماتيكمون. ديرو نتا ستخفيف واش نديرو عندنا اون باج فارغة فيها دو ديفيزيون برك، واحد على كلاس ديف 1 واحد على كلاس ديف 2. لا كلاس ديف 1 عطينا لها لا كولور فار، لا كلاس ديف 2 عطينا لها لا كولور حمرا. هاي خاطر حمرا تخرج المولودية متبعش بالون انا صافي متخرجش سيبوتي مولودية هذا. نروحو نفتحو لاباج تاعنا، انا حنسيبوها فارغة. وعلى فارغة خاطرش ديف تاعنا راه فارغ اوتوماتيكمون راح يجي فارغ، مش راح يعطي حتى لا فالور تاع العرض تاعو والطول تاعو راح تكون فارغة. صافي حنا واش نديرو راح تكون زيرو انا نقول ماشي فارغة. نعطيولها عرض اللي هو تاع 100 بيكسل ونعطيولها طول كيف اللي هو 100 بيكسل. نروحو الفوقانية ثاني نديرهم لا ميم فالور ونجستريو نضربو طلة نصيبو جاونا زوج كاريات متلاصقين، وحدة خضرا وحدة حمرا. ما جاوناش وحدة قدام وحدة جاونا وحدة تحت وحدة، هاديك خطا الجاي نهضرو عليها ان شاء الله. نشوفو دوكا اوطو واش راح دير. لو كان نحطو في الويد نحطو اوطو ان شاء الله كيصرا، وفي الهاي كي نحطو اوطو واش يصرا.
نورمال كي يبدي الفال حكمت كاع لا سيرفاس تاعنا، ولو خلاط بحرت تفريمات كاع. وعلاه خاطش كي تحط فلويد اوطو راح يحكم لك كاع العاد كومبلي يديها 100%، ابار اذا كان كاش اليمون زعما من هنايا ولا يدي حتى لهداك الاليمون وحده اوتوماتيكمون. صافي الهاي راح يديها زيرو، واش راح يدي حتى لتحت بيان سور يديها زيرو. بون هادو هما با ديفو جايين هكايا، اللي يخدم اللونغاج خدمو هكايا، هكا ديجا هكا اللي تساعدني. بون كملنا مع الفيديو هاي، هادا واش فيهم ساهلين. دونك هلا في البوردر، البوردر واش فيه؟ البوردر فيه شويه لي سانسفيكسيون زياده. عندنا الحاجه الاولى تعطيلو ستيل تاعو اللي راح يكون سوليد، معناتها يكون انتري كومبلي ولا يكون بوانتي ولا. تعطيلو لا كولور تاعو، تعطيلو الويت تاعو شحال لا بروفوندور العرض تاع البوردر هذاك، وتعطيلو راديوس باش يجي انكلينيزون تاعو في الكوتي. راح نشوفو اكزامبل خفيف كيما هذا. بون هادي نرجعوها 100%، نديرو بوردر ستيل، نديرو واحد سوليد ونعطيولو لاطاي تاعو باغ اكزومبل بوردر، نعطيولو نبداو في لاكولور نديرو كحلة، نعطيولو لاطاي بوردر ويد نديرولو 10 بيكسل، درت الانكلينيزون تاعو نديرولو باغ اكزومبل 5 بيكسل كيما هما. نديروهم لتحتا برك نبدلو شوية لي فالور. انا راح نديرو سوليد، نديرو توب باغ اكزومبل، نبدلو كولور نديروها واش نديروها بلو، نقصولو شوية في العرض تاعو ونزيدولو في الانكلينيزون تاعو. شوفوا واش لا ديفيرونس تخرج بيناتهم. ملي كيفاش خرجو. الاول كنت نماركيو فيه بوردر واحد جا سوليد، دوزيام فيه دوبلي. هذا الاول خشين، دوزيام رقيق، الانكلينيزون تاعو في لي بوانتي صغيره الاخر كبيره. و شنو تاني لاكولور الاول كحل، دوزيام زرق. هذا واش عندنا. مي عندنا حاجه واحده اخرى تاني نقدروا ما نديروش ملي كات كوتي. باغ اكزومبل هنايا بوردر ستيل نديرو بوردر توب، نعطيلو الفاليو تاعو واش راح يوجه عندنا غير من الفوق. نقدرو نديرو لافت، نقدرو نديرو رايت، نقدرو نديرو بوتوم باش يجينا من تحتا، وتقدروا ديروهم في 4 وكل واحد تعطيلو لا فاليو تاعو. باغ اكزومبل من الفوق يجيك حل، من تحت ازرق، على غوش صفر، على دروات حمر. نتوما تما ابداو موديفيو كيما حبيتو. نسينا باش نهضرو على واحدة اخرى، ديرو كتيبة واحدة اخرى دو بريفيرونس. ما تكتبوش هكايا بوردر توب وبوردر الاخر، دو بريفيرونس تكتبو اذا راكو حابين ديرو قاع جوايه اكتبو بوردر، بعد عطيو قاع لي فاليو ديالك سوليد اسباس بلاك اسباس 15 بيكسل، عطيلو قاع لي فالير على ضربة. و اذا راكو حابين شاك كوتي تعطيلو فالير، بلا نديرو طوب بعد تعاود تزيدو ديرو بوطون، تزيدو ديرو لافت، تزيدو ديرو رايت، حطوهم وحدة قدام وحدة. لهنا باغ اكزومبل من الفوق نديرولو 5 بيكسل، على غوش نديرولو 10 بيكسل، من تحت 0 بيكسل، وعلى غوش 20 بيكسل.
كش راح نيجيو دائما لافالور الاولى تكون فوقها، بعد لا دروات، بعد لتحتها، بعد لاغوش. صافي يبدا هكا من الفوق دروات لتحتها اغوش دور كيما الساعة. نسوفغادي واش نسينا، نسوفغادي نروحو نشوفو كش راح تخرج. هايليك خرجت لنا شاك كوتي كيفاش انكلينيزون تاعو. دوكا واش نديرو نروحو ليطاب الاخراني اللي هو المارجين والبادينغ. بون المارجين والبادينغ بزاف ساهلين. اذا حايب دير المارجين اكتب مارجين واعطي لي فالور تاعك في 4 كيف كيما الاخرى، من الفوق بعد لا دروات بعد تحت بعد لاغوش. ولا راك حايب تعطي لهم كاع فالور وحده، حط كيما هادي برك فالور وحده برك هو وحده يحطهم لك كاع لي كوتي. اذا حايب دير الفوق والتحت فالور ادروات اغوش فالور، حط دي فالور. الاولى راح تكون للاو والبا طوب والبوطوم، الدوزيام راح تكون اللايت واللفت. اذا حبيت شاك كوتي تعطيلو فالور حطهم في 4. وبيان سور متنساش بلي الاولى هي الفوقانيه، من بعد لا دروات، من بعد التحت، من بعد لاغوش. ديرو اكزامبل خفيف تاني هنايا. بون الفوقاني نديرو نبدلولو لا مارجين تاعو، نديرولو باغ اكزومبل من الفوق. هذا واش ندير كذا من الفوق 15 بيكسل، نزيدولو شويه نديرولو 30 بيكسل. وعلى دروات ديما راح تبان لنا 50 بيكسل حيت ما عندي والو على الدروات تاعو. هاد لتحت نديرو 10 بيكسل، الى غوش نديرو 90 بيكسل. نديرو بصح الى هنا نديرو بون نديرو دوك 90 بيكسل، بعد نوريكم واحد اخرى. وهنا نديرو بادينغ نعطيلو لي ميم فالور. نجستريو نروحو نشوفو واش راح يخرج. هاوليك بادينغ مخرج جيست، ماشي مخرج جيست، خرج جيست هو، مي دوك نفهمكم على خرجت هكايا. كتشوف الفوقانية باينة على لاغوش خلاها 90، من تحت خلاها باش 15 شحال درنا، من الفوق 30 بيكسل، ولا دروات تاني خلي اسباس. راح نعطيكم عفسة برك خفيفة من بعد نعاودو نوليو البادينغ. في المارجين ممكن نديرو باغ اكزومبل لا فالور اللي الفوق والتحت كيما قلنا 50 بيكسل، ودروات واغوش نديروها اوطو. واش راهو رايح يصرا خلا من الفوق ومن التحت 50 بيكسل، مي ادروات واغوش شحال خلا راح سونطرا في الوسط. كي ديرلو اوطو دائما يروح يحكم لا بوزيسيون تاعو في الوسط، ويدي لا فالور لي من ادروات ومن لاغوش خط. انت هنايا كي نحسبو شحال نحسبو باغ اكزومبل هنا 500 بيكسل، منا كيف 500 بيكسل، ودائما يتسونطرا في لا سيرفاس اللي راهو داخلها. نعاودو نوليو البادينغ. واش راماركيو بلي ما خلاناش ليسباس، نورمالمون الاحمر يجي لهنا وبعد باش يجي البوردر. مي كي نروحو نشوفو الشيما تاعنا، شكون قالك بلي واش كاين داخل البادينغ ماشي تابع لوبجي؟ هذا تابع لوبجي. صافي كي تلونو كي دير باكراوند كولور راح يتلون كونتيني، يتلون البادينغ تاعنا. بصح كان نحطوكش عفسه داخل انتاكس ولا واش راح يجي في البادينغ، راح يجي هنا في الكونتيني. كيفاش نفيقو؟ لو كان نروحو للديف تاعنا نديرو ان اوبجي واحد اخر، عندي واحد اخر ولا باغ اكزومبل انتاكس برك نكتبو فيه يحيى نشيستريو، نروحو نشوفو سيبو بلي الكلمة هادي يحيى خلات ان سباس من الفوق وان سباس من التحت وان سباس من لادروات، كيما عطينا لها لي فالور في البادينغ. باش تشوفو مليح وكان نحيو البادينغ هذاك نديرهم كومونتير واش راح يصرا. يحيى وين كتبت الفوق الماكسيموم واغوش الماكسيموم. بيان سور عاود صغر شويه، عاود صغر خاطش هو كديرلو ان فالينغ يدي الويد تاعو كيما تشوفو لهنايا، يدي الويد اللي عطيتولو العرض بليس هذيك لا فالور تاع البادينغ باش يجي البوردر. صافي حنا كي نعطيولو فالور هنايا او يصوميهم باش يجينا البوردر.
هنايا تخلص لا فورماسيون تاعنا. بون ان شاء الله تكونوا استفدتوا شويه HTML، شويه لي باز اللي درتهم مع منير وشويه اللي درتهم معايا CSS، باش ليطاب الجاي ان شاء الله ما نوليش نخدموا بهاد لا ميثود، نوليو نحكموا اون باج ونخدموها من الال ستاد، ونبداو كيف نبداو نكتبوا المنيو، نكتبوا الكونتيني تاعها، الفوتر من الال ستاد كيما يقولوا، من الزيرو نقلعو وتما نتعلمو خير. هنا تعلمنا شويه لي باز برك. ما تنساوش تابوني في لاباج تاع سيلاك وتبارطاجيو لي فيديو تاعنا، ويعطيكم الصحه، خطا الجاي ان شاء الله.